تفضل عرف نفسك. دكتور محمد عبد الحميد ابو السعود، لغه عربيه جامعه الازهر بالقاهره، وعامل قصيده بتحكي عن احد الشهداء اسمها مراكبي. مراكبي وفي حضن ابويا وقلمي كان مجداف، وكرست هي الشبكه وقلبي عمره مخاف، عايش يا دوب جوت يومي وعيشي واكل وحاف، مني لرب السما لا بطانيه ولا الحاف، وصلت 7 سنين والسبعه كانوا عجاف. امي قالت لابويا ما تيجي يا حاج نعلمه، ما هو العلام نور برضك، وهو حتى هيفهمه حجه فين وبكام ومستقبله بايديه يرسمه، السنين عماله تفوت واحنا كده هنظلمه. ابويا قال لا، خايف العلام يهدمه، العيل في بلدنا لما بيعرف بتبقى حياته خلف خلاف. قول امي ضغطت عليه لما دخلت ابتدائي، وفي اول يوم مدرسه وكانت مدرسه مسائي دخلت لقيت استاذ، تقولش راجل بدائي تخين وليه كرش واسع ومش رايح لنفسه نهائي، وقال خيام يا بجر وحبه شتايم نضاف. انا قلت رجائي ما رجائي، وانا اعمل ايه باسمه؟ قال كل واحد يقوم يقول اسمه واسم امه، ولو ريه قريب مسؤول خاله كان او عمه، وساكن فين وبكام ومين في الوزاره يهمه، كل عيل من العيال قام وهو بيخفف في دمه، اللي يلاقيه مهزوز يبخ فيه سمه، واللي يلاقيه مسنود يعامله بالانصاف. وانا طبعا ماليش حد، كنت في وسطهم ملطشه، كل استاذ يخش يعملني انا الفرفشه، كرستك فين وقلمك، امك اسمها مشمشه، واللي يقول لي يا بلطي وقلبوها معايا مجلشه، بقى تبكي من جوايا ومنعني بس الخشه، وتعودت اني اطنش وتعلمت اني اخاف. فاتت سنين وسنين لا مجموعه ولا درس، اجي من المدرسه على الجارب من غير لا خبر ولا حس، حفظت كتاب ربي وصوتي دايما همس، لا شربت في يوم سيجاره ولا عشت ساعه هلس، مجموعي يطلع كبير يقول اصل ابوها عراف. وفي ثانويه كنت الاول ودخلت كليه الطب، قلت وفي سبعه برضه عجاف معيش حق اللب، قلت اداوي الغلابه ما انا للغلابه بحب، وفي سبعه برضه عجاف معيش حق اللب، وقبل ما اخد الامتياز قامت المظاهره ودب، طلعت ويا الشباب لا بلعن انا ولا سب، عايز حقي في بلدي مش عايز اركب جب. ما هم قالوا لنا في الكليه ان الانسان ضل الرب، وان مصر دوله غنيه واللي سارقها النهب، طلعت اقول الكلام ده واللي سايقني الحب، خدت طلقتين في زوري من عسكري غنداف، على كبر قصر النيل والاسدين بيتعجبوا، يقولوا مين الجدع ده مش ده شحاته ومركبه، وياما شفنا زندين دراعه على المجدفين يعجبه، وجع الولد في ده امه، يا ندابين بلاش تندبوا وتقولوا شحاته انتهى، انتوا كده بتكدبوا، تضحيه وجي وقتها، كنت مستنينهم يهربوا، شحاته عند رب كريم بيجازي على العمل اضعاف، مبروك عليكي يا بلد اجدع ولد فيكي، مجدع وصدره عريض وعينه دايما عليكي، بعت لامه رساله اوعي تبكي عينيكي، ابنك في الجنه يا امي ناقص له بوسه ايديكي، ما الجنه ما فيهاش فرق بين مصري ولا امريكي، معاها عروسه يا امي حريه وكامله الاوصاف. شحاته يا ولدي يا زينة شباب الدنيا، انت الوحيد يا ولا ما ارتحتش ولا ثانيه، لا لمست يوم اتبت ولا اطمنت للفانيه، مبعوت لك من مصر مليون سلام تمسح دمك ايد حانيه، كل ما يتمسك مسؤول او يهرب لالمانيا بيقولوا عملوا لك جروب على الفيس اسمه شحاته مش خواف. شكرا.